حياكم الله حبايبي وين ما كنتوا. اليوم حبيت أشارككم فرحتي، هي صديقتي انتقلت هنا قريب علي بالمنطقة، وحبيت أسوي لها غدا بسيط. قلت لها باكر لا تطبخين، راح أجيب لك غدا عراقي. هي طبعا من الأردن. يعني فرحت لأنه انتقلت، وتعرفون احنا هنا العرب واحد يحب يعني ينتقل يم الثاني، فسويت لها تبسي الدجاج وتمن شكلين. وهنا طبعا الحشو خليته وحده، قلت اخاف الجهال ما يحبون التمن ويا الحشو، يعني ياكلون بس تمن. وسويت لها طبق حلو من الهرشي، ان شاء الله هم في يوم انزل لكم الوصفة مالته. طبعا هنا هم الدقوس البصراوي اللي ما ينسي عن المائدة العراقية، وخاصة اهل البصرة يعرفوا له. هذا كان غدانا لهم حبايب قلبي. هنا طبعا بدينا ننقل الغدا للسيارة حتى اروح واتوكل على الله واودي لها غداها، واقول لها الف عافية عليكم.